هلو متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا اعذروني على هاي الفوضى الاول فيديو. طبعا جاي اسوي لكم تبسي سريع حسب طلبكم. اكو بنية طلبت مني، متابعة طلبت مني التبسي، سويت لها فيديو سريع. بما انه سويت التبسي فقلت خلني اشاركه وياها. المهم هنا أنا مثل ما شفتوا مقلية المواد كلها، وهنا ضفت بصل بنفس الدهن اللي قليت بيه المواد، وهنا شوية البصل بعد ما هيجي ذوبته، قصدي ذبلته. المهم ضفت الطماطة المقلاية المقطعة اقراص، كل المواد قطعتها اقراص. وهنا البوتيتة هماتين مقلاية، والبيتنجان هماتين راح اضيفه هماتين اقراص ومقلاي، والفلفل البارد بنات هنا مذوبته بس، ووحدة ليمونة مقطعة. هنا عفت المواد كلها على نار هادئة كلش. وهنا أنا وين رحت حطيت هنا مي ومعجون خبطت، وهنا أي نكهة تحبون تحطوها أنتم عادي، ماكو إشكال، لا تتقيدون. وخبطت المواد كلها سوا حتى تتجانس، وهنا ضفتها عليها وراح أتركها حتى تفور، يعني تفور فورة فورتين وأطفيها. ليش؟ لأنه المواد كلها مقلاية وهي تبسي وما حطيت لها مي هواي أبد. فهنا بعد ما استوت شوفوا الشكل والمنظر رهيب بنات، والطعم هماتين رهيب، فجربوها وراح تشكروني. المهم بنات، وشوفوا اصلا الصلصة مالتها ثخينة لان هي تبسي فلازم تصير صلصتها ثخينة. هنا حطيت بالماعون وراح اراويكم النتيجة وياي، وان شاء الله تندعوا لي. المهم شوفوا هنا، شوفوا حتى البنات المنظر يعني شيء. ولا وصلنا لنهاية الفيديو، ضغطوا لي like واشتراك اذا ما مشتركين، وشيروا لي الفيديو. مع ألف سلامة.